السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معانا سورة عظيمة من سور القرآن، ألا وهي سورة أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام. هذه السورة سورة إبراهيم سورة مكية، وموضوعها يتحدث عن مواجهة الرسل مع أقوامهم الرافضين لدعوتهم. وتركز هذه السورة العظيمة على أن أهم نعمة على الإطلاق نعمة الإيمان، وأشر نقمة الكفر. قال الله عز وجل: وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. وسميت هذه السورة العظيمة بسورة إبراهيم لذكر قصة إبراهيم عليه السلام فيها، حيث كان أمة قانتا لله حنيفا ونموذجا يحتذى به في توحيد الله وتبليغ دين الله وشكره لنعم الله عز وجل، حيث تضمنت هذه السورة كل هذه الصفات. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. افتتح الله جل وعلا سورة إبراهيم بالقرآن وختمها بالقرآن. قال الله جل وعلا في أولها: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. يخرجهم الله عز وجل بهذا القرآن من ظلمات الشرك والبدع والمعاصي إلى نور الهداية والإسلام والقرآن. قال الله في آخرها: هذا بلاغ للناس. قال أحد السلف: حق لهذه الآية أن تكون عنوانا لكتاب الله. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. أعظم موعظة تسكب على القلوب كلام علام الغيوب. الأعمى يتمنى أن يشاهد العالم، الأصم يتمنى أن يسمع الأصوات، المقعد يتمنى السير خطوات، الأبكم يتمنى نطق بعض الكلمات، الكافر يتخبط في الظلمات وأنت تمشي وتتكلم وتشاهد وتسمع. ورزقك الله أكبر نعمة الإسلام، فقل الحمد لله واشكر الله، فبالشكر تدوم النعم وتزيد. قال الله في سورة إبراهيم: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. والشكر هو اعتراف القلب بنعم الله والثناء على الله بها وتسخيرها في مرضاة الله عز وجل. إذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعم وحطها بطاعة رب العباد، فرب العباد سريع النقم. والنعم إذا شكرت قرت وإذا كفرت فرت. لا إله إلا الله مفتاح الجنة، ولها في القرآن مسميات عدة. في سورة إبراهيم آيتين من أسماء لا إله إلا الله. الآية الأولى: وضرب الله مثلا كلمة طيبة. الكلمة الطيبة لا إله إلا الله. الآية الثانية: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. القول الثابت لا إله إلا الله. ولا إله إلا الله لن ينتفع قائلها إلا إذا طبق شروطها. سئل وهب ابن منبه: أليس مفتاح الجنة لا إله إلا الله؟ قال: بلى، ولكن ليس من مفتاح إلا له أسنان، فإن أتيت بمفتاح له أسنان فتح لك وإلا لم يفتح. وشروطها 8: العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة. وزيد 8: الكفر بالطاغوت. هل سمعتم بخطبة الشيطان بعد أن دخل أهل الجنة الجنة ودخل أهل النار النار؟ قام إبليس لعنه الله خطيبا في أهل النار. قال الله في سورة إبراهيم: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق
ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. انظر، يوسوس ويغري ويزين، وبعد أن يوقع في المعصية يتبرأ من أتباعه. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. وهذا والله من لطف الله ورحمته بعباده أن حذرهم من طاعة الشيطان وأخبرهم بمداخله. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان فإذا أغواك الشيطان فلا تستسلم، ارجع إلى الله واستعن بالله عليه. فقد قال الله عز وجل: وعزتي وجلالي لا أزال أغفر لهم ما داموا يستغفرونني. إبراهيم عليه السلام ما جعل زوجته هاجر وابنه إسماعيل في مكة إلا من أجل إقامة فريضة عظيمة، ألا وهي فريضة الصلاة. قال الله عز وجل في سورة إبراهيم: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. الصلاة صلة بين العبد وربه. الصلاة الركن الثاني من أركان الإسلام. الصلاة تنهاك عن الفحشاء والمنكر. من أجل ذلك من دعوة إبراهيم لنفسه ولذريته أن يكون ممن يقيم الصلاة. قال الله في سورة إبراهيم: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. آيتان متشابهتان ختمت بخاتمتين مختلفتين. الأولى في سورة إبراهيم قال الله: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. والثانية في سورة النحل قال الله: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. الأولى ختمت بتعامل العبد مع الله: إن الإنسان لظلوم كفار. والثانية ختمت بتعامل الله مع العبد: إن الله لغفور رحيم. فما أعظم الله وما أرحم الله وما أجهل الإنسان وما أكبر تقصيره مع الله. يخلقهم فيعبدون غيره، يرزقهم فيشكرون سواه، خيره إليهم نازل وشرهم إليه صاعد، يتحبب إليهم بالنعم ويتبغضون إليه بالمعاصي. فنستغفر الله ونتوب إليه. أرسل الله الرسل ليبلغوا دين الله وليبينوا للناس ما نزل إليهم. قال الله في سورة إبراهيم: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. فبلغوا الرسالة وأدوا الأمانة، فمن استجاب لهم دخل الجنة. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ومن لم يستجب لهم سيندم يوم لا ينفع الندم. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. فمن أراد الوصول فعليه باتباع الرسول.